بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وقلنا إن هذه الآية جاءت بشيء لتفصيل قول الحق سبحانه وتعالى: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها، فتلك آية من الآيات تنضم إلى رفع السماوات بغير عمد، تنضم إلى سخر الشمس والقمر، تنضم إلى يدبر الأمر ويفصل الآيات، تنضم إلى الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين يغشي الليل النهار. كل هذه آيات تفصيلية لقول الحق: وكم من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وفي الأرض قطع متجاورات، والأرض لا نستطيع أن نعرفها بأنها التي نعيش عليها نحن الآن ويعيش أمثالنا عليها، تلك هي الأرض. لو أردنا أن نعرفها تعريفا لا أبهمناها، إذن فهي أوضح من أن تعرف الأرض. وفي الأرض قطع متجاورات. قلنا إن كلمة قطعة تدل أول ما تدل على كل ينقسم إلى أجزاء، وما دام كل يبقى فيه جنس جامع للكلية، وفيه نوعية تميز بعض القطع عن بعض القطع، وإلا ما صارت قطعة. يبقى في الأرض قطع يعني أجزاء لشيء كلي يشترك جميعا في شيء، ثم تنفرد النوعية في القطعة دي غير القطعة دي غير القطعة دي غير القطعة دي. واحنا بنشوف الحاجات دي. الذبيحة واحدة، وبعد ذلك تذهب للجزار، حتة بقت قطعة، اديني حتة من القص بقت قطعة، حتة من الكتف، حتة من الفخذ، حتة بقت قطعة. إذن فالقطعة جزء من كل يجمعه جنس ويفرقه نوع. والأرض قطع متجاورات، قطع بنشوفها صحيح قطع متجاورات. وإيه القطع؟ قال لك هي مجموعة أرض، إنما تلتفت تلاقي قطعة تختلف عن قطعة. الله، إزاي؟ أم قال لك تلتفت تلاقي دي سابخة ما تنبتش، ودي خصبة تنبت، ودي رخوة ودي صلبة، ودي سوداء حرة فيها حجر اسود، ودي رمل اصفر، ودي تربة حمراء، ودي تربة سمراء، ودي تربة طينة سوداء. ايوه، هي متجاورة. طب ودي تدينا ايه يعني؟ كلمة متجاورات اي في مكان قريب من بعض، علشان ينفي ما يمكن ان يقال بعد ذلك من مين؟ من الملاحدة. يقول لك العالم ده بالطبيعة بالبيئة بالمش عارف ايه. نقول له طيب قول لي بقى على الحكايه دي. الطبيعه ما مجموعها والبيئه ما مجموعها. الطبيعه اللي حوالينا الشمس بتدي ضوء وبتدي حراره واشعاع، والقمر برضه بيدي، والنجوم، وبعدين يجي الهواء. الله، كل دي بتاثر. طب هي القطع متجاورات. لو ان التاثير للبيئه اشمعنى عملت الحته دي سابخه ودي خصبه؟ والتأثير واحد، الشمس بتطلع على دي وعلى دي، والهواء بيمر على دي وبيمر على دي، كل حاجة مشتركة ويا بعض. إذا كلمة متجاورات تدل على إيه؟ مش دي في القطب الجنوبي ودي في القطب الشمالي، ولا دي في الخط الاستوي، ولا في المنطقة المعتدلة، لا، أي متجاورة. ومع ذلك اختلفت طبيعتها، والمؤثر البيئي واحد، شمسا وجوا وهواء ودرجة حرارة. الله، إيه تبقى دي لازم فيه فاعل مختار يقول ابقي دي كده وانت ابقي كده، هي كده. كانش لازم يكون فاعل مختار. ادي معنى كلمه متجاورات. وفي الارض قطع متجاورات، ادي العبره. وجنات
من أعناب وزرع. الكلمة الأعناب جايب المرفهات الأول، قال يعني بلغت المسائل كده إن نتكلم عن الشيء الفاكهة الأول، وبعدين يقولوا الزرع اللي منه القوت الضروري. يا سلام، اكنك انت ساعه ما تدخل كده وبعدين تلاقي الراجل اللي عامل لك مائده جايب لك التفاح والمش عارف ايه الكمثرى الاول وبعدين يبقى يجيب الاكل الثاني. يعني قال يعني المساله بلغت اننا معتنين حتى بالتفكه مش بالضروري. وزرع ونخيل. النخيل ده ينفع يكون غذاء ويكون ترف، يعني كده وكده. ونخيل صنوان وغير صنوان. صنوان، الصنو هو المثل. يقول صلى الله عليه وسلم العم صنو أبيك، يعني مثل أبيك. يبقى الصنو المثل. طب صنوان يعني ايه؟ مثلان يعني ايه؟ أما قال لك احنا بنشوف نرى ان في النخل بالخصوص متميزة الحكاية دي. تشوف اصل واحد طالع منه نخلتين وطالع منه 3 نخلات وطالع منه كشة نخل كده 4 نخلات. اهي النخل اللي اصلها واحد ومتفرعه الى نخلتين دي اسمها ايه؟ الصنو. واحده منهم وياها الثانيه، وان كانت واحده وياها 3 يبقى صنوان، تنفع مثنى وتنفع جمع. يبقى فيه صنو مفرد وبعدين صنوان، يا مثنى يبقوا نخلتين يا جمع يبقوا نخلات متعدده. بس الفرق ايه؟ ان صنوان المثنى بيبقى زي المثنى. رأيت يعني أثمرت صنوان نخلتين، ورأيت صنوين زي رجلان ورجلين. إنما لما يكون جمع يقول إيه؟ أثمر صنوان ورأيت صنوانا ومررت بصنوان. تبقى دي في التثنية ودي في الإيه؟ في الجمع. يبقى الصنو المثل. فإن تثنى 2 يبقوا صنوين زي المثنى، يرفع بالالف وينصب ويجر بالايه؟ بالياء. وان كانت جمع تبقى تتنون. هنا هي صنوان. لو كانت مثنى كان يقول صنواني، انما صنوان وغير ايه؟ وغير صنوان. لو كانت الثانيه كان وغير صنوين، انما غير صنوين. يبقى فيه ايه؟ مفرد وفيه ايه؟ مثنى وفيه ايه؟ وفيه جمع. يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. احنا قلنا بقى اللي قالوا ده بخاصيه الانتخاب والغذائي ومش عارف ايه، نقول له والله يا سيدي هات بقى الاناء وحط فيه زود فيه مواد كتير، وهات الانابيب الشعريه بتاعتك وحطها في وبعد ذلك خلي الانابيب تمتص، ستمتص من السائل كله. دي زي دي زي دي زي دي. انما هل في انبوبه تمتص مثلا ماده كذا وتترك ماده كذا؟ او الشجر بيعمل كده. الجزير بتاعه بياخد ايه؟ شيء ويسيب والتاني يسيب. ويسقى بماء ايه؟ ونفضل بعضها على بعض في الاكل. تقوم تجد عجيبه. طيب اذا اختلفت الانواع، معقول قرن شطه مثلا وتوته وموزه يبقى اختلفت الانواع. يمكن الخاصيه اللي موجوده في البذره بتاخد دي وبتاخد دي وبتاخد دي. اما قال لك لا، ده الاعجب من كده ان الشيء يبقى واحد. بالله عمرك ما جبت كده كيلو عنب وحطيته قدامك وقعدت تاكل، فلما جيت تاكل قعدت تنقي تاكل دي الاول؟ لا، ده دليل على انها مش كده. ده دليل بالله ما مرتش كده جيت كلت واحده كده ولقيتها مش تمام رميتها. ما لقيتش واحده قد كده اهو وواحده قد كده. ما لقيتش واحده لسه ما استوتش ولسه عجري كده ورحت ناطرها. الله، تبدا قطو واحد. انا ما بجيبش شجره وشجره، ثمره وثمره، لا، في الثمره الايه؟ الواحد. تروح تجيب كيلو زغلول او تنزل كيلو شويه زغلول من السباطه من النخل وبعدين تقعد تاكل تنقي. لو كانت متساويه ما نقيتش، ما تنقيش. انت لما بتحب تاكل بتنقي الاحلى، ولما تحب تدخر بتنقي الادنى. يعني عايز تدخر تقول كل النقاضه دي الاول كده، عايزين عندي انت معاك فلوس ورايح تشتري. اتحدى ان واحد معاه نقود ورق ورايح يشتري، وبعد ذلك لما يجي يطلع معاه ورق قديم وورق جديد ويدي للبائع ورق جديد. طب اتحداه برضه لما يروح يشتري فواكه انه ياخد المفعصه ويسيب الحلو. فاللي بياخده ياخد الايه؟
واللي بيديه يدي لمين؟ قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة رب إذن لأمسكتم خشية الإنفاق. إذن مش في بالثمرة الواحدة بتختلف، لا، الثمار بتختلف باختلاف أشكال. تجد عجائب، تجد ثمرة تؤكل كله، التين ناكلها كده كلها، الله، والخوخة والمشمش ناكل اللي بره ونسيب اللي جوه، والبطيخة ناكل اللي جوه ونسيب اللي بره. الله، مسألة ملهاش نظام، مسألة ملهاش نظام، دي هندسة. لو ميكانيكا كانت لازم تبقى كلها ايه؟ ولذلك بقول لك الشيء ده يدوي يقوم ما يجيش قد بعضه ابدا، ما يجيش زي بعض، انما ميكانيكي يجي زي بعض، لانه عامل قالب واحد للكوبايات. انما اللي بيعمل بايده القلل قله تيجي شويه كده وقله شويه كده وقله شويه كده بايده، يعملها بايده يدوي. فتيجي ما بنقولش في الاصناف المتعدده نفضلوا بعضها على بعض في الاكل، هيبقى لنا فيها كلام. انما في الصنف الواحد، في الصنف الواحد تلتفت تلاقي القطف العنب الواحد، وتلتفت تلاقي فيات تاكل كده، وبعدين تلتفت تلاقي بقى رميت في الاخر قطف العنب في شويه عنبه مفعصه، وفي عنبه مش عارف ما استوتش، وفي عنبه صغيره، وفي عنبه لسه مش عارف عج، وبعدين تسيب. بتنقي انت، ما دام بتنقي يبقى نفضلوا بعضها على بعض في الاكل، اللي هو الصنف الايه؟ الصنف الواحد، مش الشيء. طيب كلمه نفضلوا بعضها على بعض في الاكل، اي شيء مفضل واي شيء مفضل عليه؟ بنفضل ايه على ايه؟ اذا سمعت كلمه نفضل بعضا على بعض فافهم ان مفيش واحد فاضل على اطلاقه والتاني مفضول على اطلاقه. ما دام بنفضل بعض على بعض يبقى ده فاضل في ناحيه ومفضول في ناحيه، يبقى كل بعض فاضل في ناحيه ومفضول عليه. بتاكل تقعد كده على السفره وتجيب الديك الرومي وتقعد هنا، وبعدين تاكل الديك الرومي، وبعدين نلاقيك مديت ايدك على الترشي. الله، اهو الترشي ساعه ما نفسك طلبته افضل من الرومي. تاخد مثلا حاجه حلوه، تاكل حاجه حلوه، وبعدين حاجه عايز حراقه، الحراقه دي ساعه ما عسانتي بقت افضل من المين؟ لو جبناها لك تقول له هذا شويه ملح، لو جاب لك سكر ما ينفعش. الله، يبقى اذا ما تقولش ان في شيء فاضل على اطلاقه وشيء مفضول على اطلاقه، بل كل شيء في الكون فاضل في وقت ومفضول عليه في اخر، وكذلك الناس. اوعى تقول في واحد فاضل على اطلاقه ولا واحد مفضول على اطلاقه، ده فاضل في الناحيه بتاعته. الباشا اللي راكب العربيه اللي مش عارف ايه والوجيهه وما عارف ايه، وبعدين حصل لها بنشره يعني فرقعت العجل، يقف كده هو ويتمنى بقى واحد يجي يعمل له العجله وينزل تحت البتاع، يجي الراجل ببدله مزيته، ابو بدله مزيته ده هو الفاضل عنك دلوقتي. الله، اذا ربنا ناطر اسباب الفضل على الناس. ليه؟ عشان نحتاج لبعض. ولذلك انا قلت مره كل ما تشوف نفسك فاضل في حاجه اوعى تنغر، قول يا ترى فلان اللي هو اقل مني في اللبس ده فاضل عني في ايه؟ ايه الصفه اللي هو فاضل عني فيها؟ عشان ايه؟ لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى ان يكن. يبقى ربنا مبعتر اسباب الفضل. ليه؟ عشان انا ابقى فاضل في ناحيه وانت محتاج لي، وانت فاضل في ناحيه وانا محتاج لك، يبقى التكامل يتم الايه؟ كذلك الفواكه يفضلوا بعضها. اوعى تقول ده هو فضل المانجه عن الجميز، اوعى تقول انه فضل المانجا عن التين، لا، دي في ناحيه ودي في ايه ناحيه. ولذلك انت مره يبقى عندك الطبق تقوم تاكل واحد مثلا تفاحه وبعدين تسيبها وتاخد جوافايه، بعدين تاخد بلحه، الله، يبقى هو ساعه ما طلبت انت البلحه كانت في تقدير الموازين والتبادل هي الايه؟ هي الافضل. كل واحد بقى يشوف اي حاجه يقوم يلاقي لها وقت هي اللي تنفع فيه. كل شيء عنده بايه؟ بمقدار. كل شيء عنده بمقدار. لذلك تلون الاطعمه، تلتفت تلاقي واحد مقبل على دي وواحد مقبل على دي وواحد مقبل على دي وواحد مقبل يحب الورك وواحد بيحب الايه؟ الصدر وواحد بيحب الله، واحد بيحب الحمام وواحد ما بيحبش كل مساله صعبه. او يمسك السمك مثلا، ده يحب البطن وده يحب الظهر وده يقرقض الراس وده يقول لك الراس ايه بتاكل، الله، مساله ما حدش عارف. اهو ساعه حاجتي للشيء يبقى يعتبر فاضلا على ايه؟ على كذلك الايه؟
كذلك الخلق. فلو أن الإنسان قعد يتأمل في هذه المسائل يوم يجد عجائب في الكون واسعة. مثلا كنا نقرأ قول الحق سبحانه وتعالى كيف تكفرون بالله. هذا كلام الله. كيف تكفرون بالله. طب بالله لما يسأل كيف تكفرون بالله، لما تقول له كيف بنيت هذا البيت، مش أكنك بتتعجب؟ طب التعجب من شيء خفي سببه، وهل يخفى سبب على الله ليتعجب؟ طب ما هو عارف هم كفروا ليه. لما يكون اللي بيتعجب عارف السبب نقول ده بينكر هذه العملية، بينكر. تقول له كيف تسب أباك، كيف تهين أمك. انت بتتعجب عشان بتنكر العمليه، يعني ما كانش يصح ولا يتاتى. كذلك الله بيقول كيف تكفرون بالله. الكفر ده كان يجب من العقل ما يتاتاش، لانه كنتوا شايفين اشياء عجيبه. ولذلك كان لنا شيخ يحدثني، الشيخ احمد الطويل، يحدثني عن شيخه سيدي ابراهيم الكوم رضي الله عنهم جميعا. هم بيقروا في كيف تكفرون بالله. الخطاب قال الخطاب عام لكل كافر، مش كده؟ الخطاب عام لكل كافر. يبقى اكنه قال لكل كافر على هذا كيف تكفروا بالله، وانت كيف تكفروا بالله، كيف تكفروا بالله، كيف تكفروا بالله. بيجيب القضيه العامه وكنتم امواتا فاحياكم دين العموم. انما هو يساله حينما ياتي له شيء يروقه ويعجبه وينبسط به كده. يقول لك ان بقى حدثهم ان في واحد كان مسرفا على نفسه، بيحكي كان مسرفا على نفسه، وبعدين انصبت عليه الهدايه مره واحده كده، فشافوه مقبل على الله وحاجه، قاموا قعدوا يسالوه. قال والله انني كنت اجلس في بستان ثم راق لي عنقود عنب، فقطعت العنقود وامسكته بيدي وصرت اتامل فيه، فوجدت غشاء رقيق شفاف اللي هو القشره يشف عما تحته من العنب، الميه العنب، ومبين الحبايه كمان. شوف الشفافيه بلغت ايه. وبعدين خدت حبايه كلتيه، قامت الميه بقت ميه في بقي وزربتها بقت ميه. الله. فبقول قعدت اتعجب، طب ايه اللي جمد الميه دي حتى في بقون عز الحر، لا ثلاجه ولا فريزر ولا ديب فريزر ولا بتاع، ميه مجمده كده. الله. وقعد كلها كده، قام انبسط من الحكايه. وبعدين بص لقى البذر بيعمل زي حته المسك كده وبتاع، اتعجب وقعد يمسك العنقود وايه ويفكر فيه. فلما سر من العنقود قال سمعت هاتفا يهتف كيف تكفر بي وانا خالق العنب. التفت لحاجه واحده، الحاجه اللي عجبته. اهو كل واحد منا فيه شيء يعجبه. لما اكل الرومي كده يقول لك كيف تكفر بي وانا خالق الرومي. بياكل مهلبيه وينبسط منها، كيف تكفر بي وانا خالق المهلبيه. يبقى يتعجب حين يرى شيئا يعجبك ولم تصنعه يدك ولم يصنعه مثلك. خلاص يقول لك كيف، يبقى كيف تكفرون بالله. كل واحد نساله ساعه ما يجي يلبس ثوب كويس كده ومش عارف ايه، كيف تكفر بالله يا اللي لزقك الثوب ده ولزقك خياط يخيط لك اجهاز اي حاجه، تقول له كيف تكفر بالله وهو خالق كذا. كيف تكفر، تلاقي كل واحد مخاطب بهذا، كافر مخاطب بهذه العباره. لا، لان ما من كافر الا وله شيء يعجبه في الحياه. امسكه عند الحته اللي عجبته دي، قول له والله انت عملت ايه؟ كيف تكفر بالله الذي خلق هذا. قال الرب ساعة ما سمعت كيف تكفر بي وأنا خالق العنب، التفت وقال أنا يا رب أن أؤمن بك، وآمن وصار في الحالة اللي إيه؟ أدي معنى كيف تكفرون إيه بالله. يبقى ونفضل بعضها على بعض في الأكل، كل شيء يبقى فاضل في وقت طلبه، كل شيء فاضل في وقت. الترش يبقى فاضل في وقت طلبه، مش كده؟ القرن الشطة الحامي يبقى فاضل في وقت إيه؟ يبقى في وقت إيه طلبه. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل، أي بعض فاضل وأي بعض مفضول. كل شيء فاضل مرة ومفضول عليه مرة. يبقى فاضل امتى؟ وقت حاجتك إليه، ومفضول وقت غير الحاجة. إيه؟ كذلك الناس.
ونفضل بعضها على بعض في الأكل. الأكل هو ما يؤكل أو ما يعد لأن يؤكل، مش ضروري ما يؤكل الآن. فآتت أكلها إيه؟ أيود أحدكم، أعوذ بالله من الشيطان، أيود أحدكم أن تكون له جنة بربوة فأصاب إيه؟ فإن لم يصبها وابل فطل فأتت أكلها ضعفين المأكول. ولما نقول إيه؟ أكلها دائم وظلها، أكلها دائم وظلها، يعني ما يعد للأكل، ما دام دائم يبقى بتاع بكرة وبتاع النهارده وبتاع مش عارف إيه، مش الأكل اللي بيؤكل الآن، لا، وما يعد للأكل. فآتت إيه؟ أكلها، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. إن في ذلك لآيات، صحيح في آيات، أهدي إحنا وقلنا بعض الآيات ما طالش بينا الوقت عشان نقعد نكر كل الإيه. إن في ذلك لآيات لقوم إيه؟ يعقلون. العقل إحنا فاهمين إن هو الناس فاهمة إن العقل ده جاء عشان الإنسان يرمح في الأشياء، ده العقل جاء ليعقلك أن ترمح في الأشياء. الله، يبقى مش جاي يديني حريه، ده جاي يديني ايه؟ جاي يديني قيد. يقول لك اوعى يستهويك الامر الفلاني لان عاقبته كذا، يبقى اعقل بقى، اعقله زي من عقلة الايه؟ عقلة البعير. العقل بيجي للاشياء ويقعد يفكر فيه، واحنا قلنا يفكر يعني يفركها عشان يطلع الايه؟ عشان يطلع منها الايه؟ المطلوب، ويتدبرها. يبقى عمليات العقل عمليات ايه؟ عمليات استقبال ادراكي، ويبحث في الاستقبال الادراكي ده لحد ما يطلع شيء كويس. نقول له هو كويس صحيح دلوقتي، انما تدبر يمكن يجيب ضرر ولا ما يجيبش ضرر. زي الادويه اللي يدوها تشفي بعض الامراض، وبعدين يقول لك ممنوع استعمال الادويه دي، ليه؟ لان طلعت لها اثار ايه؟ جانبيه. يبقى ما عرفوش العقل وما تدبروش الايه؟ ما تدبروش الامر، طفوا ما ليس لهم به ايه؟ ما ليس لهم به علم. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ما جابهاش لواحد، لمن يعقل، للرجل يعقل، للواحد لمن يعقل. قال لك لا يعقلون. قال لك ليه؟ قال لك عشان تتعاون العقول في رد العقول، عشان العقول تتعاون في ايه؟ ما اخدش بعقل انا، اسمع عقل الثاني واسمع عقل الثالث، واخد دي واخد راي ده واخد راي دي، علشان ايه؟ استطيع انني اعمل شيء من التدبير لما يمكن ان يقع. يمكن انت عملت، يمكن دوكا مره بالتجربه يقول له انا عملت التجربه دي وما نفعتش، بلاش ده حصل كده وكده وكده وكده. يبقى لقوم يعقلون عشان تتكاتف ايه؟ عشان تتكاتف العقول في استنباط الحقائق النافعه التي لا يتاتى منها ضرر فيما ايه؟ لا يتاتى منها ضرر فيما بعد. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. إن تعجب فعجب، يعني إيه إن تعجب فعجب؟ إحنا قلنا العجب إنك أنت تبدي الدهشة من شيء ما تعرفش سببه، وإحنا قلنا ده بالنسبة لله ما يجيش، لأن الله يعرف أسباب كل شيء. يبقى إذا صدر عجب من الله في كيف تكفرون، معناه أنه ينكر أن يكفروا مع قيام الأدلة على الإيه؟ على الإيمان. لكن الناس التعجب إحنا قلنا له صيغتين: ما أحسن السماء، كأنك بتتعجب تقول شيء عظيم حسن السماء، إنما أنت عارف مين اللي حسن السماء يا مؤمن؟ لأن اللي حسنها مين؟ إنما هاب الكافر قاعد كده قال يا ما أحسن السماء، إيه اللون الجميل ده، وايه الكواكب المنصوره فيها بهذا الشكل، ويفرض انه كافر ما يعرفش ان ربنا هو اللي خلقه، يبقى بيتعجب لشيء مش عارف سببه. ونقول له ما هو غباء الكفر هو اللي ما خلاكش تعرف سببه. لو كان عندك ايمان كنت عرفت ايه؟ كنت عرفت الايه؟ السبب بتاعه. ان تعجب، طب رسول الخطاب لرسول الله، طب عجب رسول الله من اي شيء؟ أم قال لك والله الاول حاجه يتعجب منها الرسول انه كان قبل ان يبعث رسولا من الله بيسموه الصادق الامين، وبعد ما جه برساله من الله قال بقى كذاب وبقى ساحر وبقى كاهن وبقى مجنون. بالله دي مش عجيبه؟
طب ده كان هو صادق امين ببشريته وذاتيته، فكيف لا تكون بالصفه وقد مد من اعلى منه؟ كان الاصول انه ايه؟ يبقى صادق، يبقى اصدق، يبقى امين، يبقى امن. انما انتم بعد ما كان يبقى صادق وهو قبل ما يبقى رسول، يبقى لما بقى هو يبقى صادق عندكم انتوا ويكذب على الله. ده كلام معقول ده؟ يبقى يتعجب لما ينكروا البعث مع قيام الأدلة بتبقى واضحة عند المؤمن. ليه؟ لحاجتين اتنين: لأن الله الذي آمن هو به قال إنك ستبعث من غير ما ابحث في حاجة، هو قال كده، هو خلاص. وبعد ذلك برضه رحمنا الله، وعشان العقل البشري وفضوله قعد ينصب لنا أدلة. قال الله طب منكرين البعث ليه؟ هل عجزتوا عن الخلق الأول حتى أعجزوا عن البعث؟ ده الخلق الأول جئت بكم من عدم، والبعث جئت بكم من موجود، يبقى نقول لهين، يبقى ادي الغباء. فلاسفه لما جم بقى عايزين يشككوا الناس بالبعث، كل واحد يسرف على نفسه ولا يقدرش يضبطها بزمام منهج الله عشان يمشي على الطريق السوي، من حظه ان مساله البعث دي تكون كذب، لان لو كانت صدق هتبقى شرط سودي. فيعمل ايه؟ يحاول يقول لك يا شيخ ما تصدقش الكلام ده، لانه لو كان صدق هتبقى مصيبه، هيروح في ده. يقوموا يقعدوا ايه؟ يضخموا في المساله، يقول لا ان هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا الا الدهر ومش عارف ايه. ليه؟ لانه لو حط الحته دي قدامه يعمل ايه؟ تنصرف نفسه عن شهواته، وهو عايز ينطلق بالشهوات. فيجوا يقعدوا يعملوا لك ايه؟ متى يقول لك بقى اذا ضللنا في الارض، يعني العناصر بتاعتنا بعد الواحد ما يموت وبقى التراب، شويه طلعوا في الهواء وشويه راحوا في الارض بقت مسارب. يقول لك ايه؟ اذا ضللنا في الارض هيقدر يجيب دي لا. يقول لك ايه؟ الذي انشاها وضرب لنا مثلا ونسي ايه؟ قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره وهو بكل خلق عليه. قال لك الله، طيب يا اخويا ده المساله بقت عناصر ومش عارف ايه، مكون من كذا عنصر، والعنصر ده راح هنا والعنصر ده راح في تفاحه وده راح في توته وده راح في كوسايه. شبهتهم ايه؟ يقول لك طب تعالى، اذا مات انسان وصار ترابا ثم غرست شجره في هذا التراب، الشجره هتاخد غذائها من مين؟ من العناصر ده ايه اللي كانت فين؟ كانت في الانسان. طب والعناصر دي لما طلعت في الشجره وتكونت من الشجره تفاحه، وعيل كلت تفاحه، هتتكون فيه ذرات من مين؟ من التفاح اللي هي من مين؟ طب لما يجي البعث هنبعثها من العيل اللي كان التفاحه تبقى نقصت من ده، وانبعثناها من ده تبقى نقصت من ده. بيعرفوا ازاي ايه؟ الشيطان يمدهم تمام، وان الشياطين ايه؟ لا يوحون الى اوليائهم. يقول له طب تعالى بقى يا سيدي نحكمك كده حكمه. مرض انسان وكان وزنه 100 كيلو والمرض اهزله فصار 70 كيلو، يبقى كم كيلو ضاعوا منه؟ 30. ضاعوا فين؟ اللي يحزن، اللي يعني يخس نزل منه اجزاء، نزلت منه اجزاء دي راحت لعناصر الارض، مش كده ولا ايه؟ ولا راحت فين يعني؟ مش راحت في عناصر الايه؟ عناصر الارض مع الاول. بعدين جاله طبيب عرف الداء فاعطاه دواء فصح، فلما صح وصحته بقت كويسه قال له بقى ابتدي بقى كل كذا وكل كذا وكل كذا، فاستعاد 30 كيلو وبقى 30. هل ال 30 كيلو اللي هو استفادهم من الاكل اللي كانوا دي هي ال 30 كيلو اللي طلعوا منه؟ ده اللي طلعوا منه لسه في المجاري ما عملوش حاجه. الله، اذا التكوين تكوين نسبي للعناصر، كذا من الحديد وكذا من المشعر وكذا من المغنيسيوم وكذا، يبقى ده في الاخر. وربنا قال اوعوا تفتكروا انني جاهل العناصر ولا جدول مندليف ولا بتاع، لا، قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ. مش بس علم،
بل الكتاب ده ذرته كذا وده ذرته. احنا بنختلف ازاي؟ ما هو كلنا من عناصر 16، انما مشخصاتنا بتختلف ليه؟ مش من العناصر ازاي، ده ما فيش فيه عنصر ازاي، انما من نسبه العناصر بالنسبه لبعضها. فاذا احكمنا نسبه العناصر يطلع هو. هل لما انت قابلته بعد ما طاب كده وبقى بصحته واسترد 30 كيلو قلت له لا ده مش انت، ده فيك 30% مش انت؟ لا ما حصلش. قال لك ان تعجب يا محمد فلك حق ان تعجب. لانهم ازاي يقولوا كذا وينكروا البعث؟ انكار البعث دي لما تيجي تنصب الادله في، قول لي بالله لما يكون في تكليف افعل كذا ولا تفعل كذا، طب اللي بيخالف التكليف دي يبقى شاذ عن المنهج ولا مش شاذ؟ بيفسد ولا مش بيفسد؟ بقى سيبه كده يفسد في الكون وبعدين نموت كده وخلاص وطلع بالفساد بتاعه وكده وخلاص؟ مش ممكن يا اخي، ده لازم في حته تانية يجازى. ان ما كانش في حته تانية ده يبقى المسرف على نفسه هو اللي نفع، هو اللي نفد يا اخي، انتفع بكل شهواته ولا زلش نفسه المنهج ولا عمل اي حاجه ولا حرس نفسه، يبقى مين اللي نفع؟ يبقى اللي اسرف على نفسه. يبقى اذا قضيه البحث دي قضيه ايه؟ ولذلك لما سمع الرجل في الشام لن يموت ظلوم حتى ينتقم الله منه، فمات ظلوم بالشام وما شافوش عليه ايه؟ ما شافوش عليه يعني انتقام ولا حاجه، فضل زي ما هو. ولا اصلهم هم فهموا ان الظلم انه يروح ماله. ما يمكن الظلم ربنا مسلط عليه خواطر غيرته، ربنا سلط عليه مثلا شاف خيانه على مراته، شاف مش عارف ايه على يعيش يعنف ايه؟ ما انت بس حكمت على الظلم بس كده انه ما بيبقاش عنده فلوس. لا يا اخوان ده كتير قوي. قال لن يموت ظلوم حتى ينتقم الله، يعني انتقام ايه؟ مرئي. فلما مات قال لا مساله مش كده، والله ان وراء هذه الدار دار يجازى فيها المحسن باحسانه والمسيء بسيئته، والا بقى الظالم ده اللي قاعد ياخد دم الناس ده هينتهي كده، مش معقول. يبقى اذا ده عمليه عقليه ان لازم يوجد فيه ايه؟ إن لازم يوجد فيه جزاء، ما دام في امر وفي نهي وكذا لازم يبقى فيه جزاء. وان تعجب يا محمد من الكفار في كذا وفي كذا وفي كذا فلك حق ان تعجب، لان الموضوع يتعجب ايه؟ يتعجب منه. الحق سبحانه وتعالى حين يخاطب الخلق يخاطبهم اما في امر لا يشك فيه احد او في امر يشكون فيه. لما تيجي تخاطب واحد في امر هو بيشك فيه وبينكره ماذا تصنع؟ تقعد تاكد له، تقول له والله محمد زارني امس، يقول لك يا شيخ ده محمد مش هنا، ده محمد مسافر. تقول له والله ان محمدا زارني بالامس. اذا بتاكد له لما يكون في عنده ايه؟ انكار. اذا انت لا تؤكد شيئا الا اذا كان مخاطبك ايه؟ انما تيجي من باب للطاق كده وتقول له والله العظيم ان محمد زارني بالامس، مش منطق. انت الاول تقول له زارني فين؟ ان تبقى تاكد له. طيب ففي شيء الناس ينكروه ولازم ربنا يخاطبهم بايه؟ بالتاكيد. وشيء ما ينكروه شيء وربنا يخاطبه ايه؟ ازاي؟ طب الموت دي حد يشك فيه؟ لا يشك احد في الموت. انما النبي عليه الصلاه والسلام ادانا صوره له حقيقيه. لا ارى يقينا اشبه بالشك من يقين الناس بالموت. هو يقين انما برضه الناس يعني ايه؟ مبعداه كده مش. لا ارى يقينا اشبه بالشك من يقين الناس بالموت. اذا كلنا بنموت ولا كلنا بنموت؟ يوم ربنا يجيب قضيه الموت وقضيه البعث يقول ايه؟ ثم انكم بعد ذلك لميتون. تاكيد ولا مش تاكيد؟ كيف يؤكد الله امر الكل مجمع على انه مش ده واقع؟ ام قال لك لان غفلتهم عنه كانهم منكرين له، فخاطبهم خطاب مين؟ خطاب المنكرين. ثم انكم يوم القيامه تبعثون. الله، دي قال لميتون وقال لا تبعثون، لا قال تبعثون بس، لان قيام الدليل على البعث مش عايز تاكيد. ليه؟ لان التاكيد اعطاء شبهه للمنكر في انكاره، وعدم التاكيد اكد من التاكيد في هذا الظرف. ازاي؟ كانه بيقول الامر ما يحتاجش لتاكيد، الامر واضح قوي، بس انت غفلان عن الايه؟ الادله. اب ان انسانا ذهب الى طبيب
وقال له انا بشتكي كذا، الطبيب فحصه وراح كاتب له دواء. يبقى كتابة الدواء من الطبيب مش تصديق للمرض وشبهات المريض فيه. طب اذا قال له يا شيخ الله ما انا كاتب لك دواء، الله لما ما يكتبلوش دواء اصح له ولا لما يكتب له دواء؟ لما ما يكتبلوش. كأن كتابة الدواء احترام لشبهته في المرض، عدم الكتاب يقول له يا اخي ما فيش مرض خالص. كذلك الحق، الشيء الذي ينكرونه وعليه دليل واضح يخاطبهم فيه خطاب بلا تأكيد، يقول لهم مالكوش حق تنكروا، ولذلك انا مش هأكد لكم الكلام. والشيء اللي انتم متأكدين منه وغفلانين عنه نأكده، ده لأن الغفلة متربسة عليكم خالص. إذن كذلك القسم، هو ربنا مش بيقسم بحاجة والتين والزيتون مش كده؟ والقرآن ويقسم بالقرآن الحكيم، الله ويقسم بكذا ويقسم بكذا ويقسم بكذا. طب وفي حاجات تقول لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وولد، والعجيب إنه يجيب جواب قسم. لقد خلقنا الإنسان، ده أنت بتقول لا أقسم، إزاي تقول لا أقسم وتجيب لي جواب قسم؟ قال لك لأنه بيقول لا أقسم فكأنكم ملكوش حق في الإنكار، ولذلك ما كان يصح أن أقسم لكم، ولو كنت مقسما لأقسمت بكذا وبكذا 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 أنكم لكذا وكذا. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. طب انتوا اتخلقتوا الأول من تراب، والتراب انخلق من عدم. فيبقوا ازاي انت افعينا بالخلق الاول بل هم في لبس. ده هو اهون عليه، هو ايه اهون عليه. اولئك الذين يتعجب منهم في التعجب الثالث، تعجب لتكذيبه بعد ان كان صادقا امينا، ولانهم ينكرون البعث مع قيام الدليل عليه. ان تعجب فعجب فلك حق في العجب. أولئك أي الذين تتعجب منهم الذين كفروا بربهم، مش كفروا بالله، كفروا بالرب. لأن الله له مطلوب عبادي، افعل ولا تفعل، إنما الرب مدلوله عطائي، بيدي للمؤمن ويدي للكافر ويدي للطائع ويدي للعاصي. دي ربوبية ولا لا؟ قال للأسباب استجيبي لخلق من خلق، مؤمنا كان أو كافرا، طائعا كان او عاصيا. الكافر اللي بيزرع على الارض بقوانينها بينجح، مش كده ولا لا؟ كل شيء باسباب. يبقى عطاء من ده عطاء ربوبيه، عطاء ربوبيه. انما عطاء الالوهيه، الاله معناه المعبود، معبود يعني مطاع في فعل ومطاع في لا. يبقى مطلوب الالوهيه تكليف، ومعطى الربوبيه تشريف، كل واحد. أولئك الذين يعني بس يستهزئوا، واني كلفتهم الأول، داني تفضلت عليهم الأول، ولا كلفتش حد منهم إلا لما بعد بقى سنه ما بقى 15 سنة وسايبه يمرح في نعمتي، ولا سألته عن حاجة ولا حاجة. يبقى كان الأصول إيه؟ كان الأصول إننا ساعة ما يجي يقول أنا إله معبود إننا نستمع له ولا لا؟ نستمع له. أولئك الذين كفروا بربهم، لهم وصف تاني، هذا هو الكفر. وبعدين هذا الكفر ده سبب لجزائهم. أولئك الأغلال في أعناقهم، الأغلال في أعناقهم. الغل طوق الحديد له طرفين، طرف في الإيد وطرف في الإيد، ويتربط في مين؟ ويتربط في الرقبة. يتربط في الرقبة دي إذلال تظلت أعناقهم، وللإيدين لشل الحركة، يبقى ما يقدرش يعمل إيه؟ أولئك الأغلال يسحب وأولئك الأغلال في أعناقهم، وأولئك الأغلال في أعناقهم، أدي الجزاء. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. كلمة صاحب أصحاب النار كلمة صاحب دي مش تطلق بس على المعرفة، المعرفة التي تروق كيانك وذاتك. بقى صاحب، في واحد ما مالكش بيه صله، في واحد يا دوب تعرفه، وفي واحد تصاحبه، وفي واحد تصادقه، وواحد تأخيه، يعني مراتب كده. أولئك أصحاب النار. أم قال لك ده الصاحب
فيه ألفة وتجاذب بين اثنين. أم قال لك النار بتعشقه وهو بيعشق النار. النار ايه يعني عفقاه، زي ما الصاحب يقعد يعانق صاحبه كده ويقعد ايه. يبقى اصحاب معناها ايه؟ ملازم ومنجذب كل واحد للتاني. الا تقول النار لربها يوم القيامه هل من مزيد؟ هات ولاد الايه دول هاتهم. الله. يبقى العذاب نفسه مشوق ان يعذب العاصي، نفس العذاب مشوق انه يعذب مين؟ انه يعذب العاصي. واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئه. الاستعجال ان تطلب الشيء قبل زمنه. الشيء ده زمنه ياخد ساعه، انت بتتعجل الراجل المكواجي يكوي لك الجلابيه في 5 دقائق. يبقى التعجل معناه ايه؟ تقصير الزمن عن الغايه. الزمن الغايه، مشيئك ذهابك للغايه عايز زمن، انت تتعجلها يعني ايه؟ تاخدها قبل ايه؟ قبل زمنها. اذا كل حاجه لها ايه؟ لها ميلاد. انت هتاخدها قبل ما ايه؟ قبل ما تنولد. ويستعجلونك، هل الاستعجال ده لمطلق مطلوب؟ قال لك لا، ده يستعجلون بالسيئه قبل الحسنه. هو ده دليل على خلط موازين تفكيرهم. ما قالوش لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا او تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا. ما يلا كده تخلي السماء. يبقى بيستعجلوا بايه؟ بالسيئه. طب بدل ما يقولوا يسقط السماء علينا كسفا، طب ما يقولوا اهدينا ولا حاجه، انزل علينا حجاره. الله، بتستعجلوا ايه؟ ده كل عذاب له ايه؟ له مده وله شيء موقوت، فما تستعجلوش. ان كان منطق العقل ان كنتوا تستعجلوا الحسنه، تستعجلوا الحسنه. الحسنه زي ايه؟ أم قال لك بدل ما كنتوا تقولوا اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجاره من ثم تقولوا اللهم ان كان هذا الحق فاهدنا اليه. طب ولماذا استعجلت بالسيئه ولم تستعجل الحسنه؟ ده علشان يدلك على ان المقياس مش سليم. فاذا انتهت مقاييسهم الى الكفر فاعلم ان دي فساد مقاييس، بدليل انهم بيستعجلوا بالايه؟ بالسيئه، ولا بيستعجلوش الايه؟ ولا بيستعجلوش الحسنه. ويستعجلونك بالسيئه قبل الحسنه. وكان المفروض في العاقل حين يخير بين امرين ان يستعجل الحسنه لانها تنفع، ويستبعد السيئه اذا المقاييس مختله. فما دام المقاييس مختله فيما يختص بذاتهم، يبقى ان كفروا تبقى نتيجه للمقاييس الايه؟ نتيجه للمقاييس المختله. اذا كان الامر اللي بيتعلق بهم مقاييس مختله فيه. ويستعجلونك بالسيئه قبل الحسنه وقد خلت من قبلهم المثلات. طب بيستعجلوك ليه؟ هو لما احنا بنقول احذروا ان يصيبكم عذاب، احذروا كده، ده في كذب. طب ما العبر قدامكم في التاريخ. المثلات جمع ايه؟ مثله، وفيه لغه مثله. ليه مسمينها مثلات؟ لان حين ياخذ الله قوما بذنبهم ان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عاقبتم به وجزاء سيئة، يبقى مثلات من الايه؟ من المثل. تبقى العقوبة مناسبة للمين؟ للايه؟ للجريمة. ولمن انتصر من بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل، إنما السبيل على الذين يظلمون الناس بغير ايه؟ وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ايه؟ وجزاء سيئة سيئة مثلها. وقد خلت من قبلهم المثلات في إنزال العذاب بالقوم الكافرين برسلهم، إما بالإرادة إن كان بقى ما يقوس من إيمانهم، وإما بالقهر والنصر عليهم. وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم. المغفرة للناس، طب يعني ما عجلش لهم بتاع، قال لك يمكن يطلع منهم ايه غير صالح. وقد كان مش صبر على ابو جهل، اهو طلع منه عكرمه بن ابي جهل. يبقى الصبر كان لايه؟
صبروا على خالد، كان يقول أنا كان نفسي أقتل خالد دي. يا أخي يا ما تبقاش كده، ما تتعجلش، لأن ربنا عينه عشان يبقى سيف الله المسلول. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.